قال من يحكي أحس موقة شرار. قلت له هو زلمتك وحكايته. قال غيره هواي كا حبيته ليش؟ قلت له ابن امه اللي يسوي سوايته. قال غيره هواي كا حبيته ليش؟ قلت له ابن امه اللي يسوي سوايته. عرضه ولايات قدامه وقصور وما حلت بعيونه غير ولايته. قال شو يحجون عنه وما يرد؟ قلت له كل مدفوع يعرف غايته. قال شو يحكون عنه وما يرد؟ قلت له كل مدفوع يعرف غايته. يدرب العافية إذا طق البرد يرجع يدور دفو يم صايته. قال هيك تحبه؟ قال هيك تحبه؟ لا. قلت له بجنون اتمنى صير خيط بمصلايته. حتى كل ما يسجد اشتم الجبين بطيش اصيحا منه شم صايته. حتى كل ما يسجد اشتم الجبين بطيش اصيحا منه شم صايته. قال شو وجه القمر؟ قلت له غير حاط بالبيت العراق مرايته. قال شو وجه القمر؟ قلت له غير حاط بالبيت العراق مرايته. قال وين ما طب ينتصر؟ قلت له اكيد راية المهدي عرف وين رايته. قال وين ما طب ينتصر؟ قلت له اكيد راية المهدي عرف وين رايته. قال خاف اذا دفعوا لك تعوف الحبيب. قال خاف اذا دفعوا لك تعوف الحبيب. قلت له خون امه اذا خنت الملح. قال هيش تقضيها بجرح عايش فقير؟ قلت له قلبه قاعد تتونس المسحات الفلح. قال عاين ربعك بيوته وقصور. قلت له ويا ابن الصدر جنة جرح. قال مني سافر تقضيها وين؟ قلت له ويا الصورة سولف للصبح. قال مني الله يحفظك بكرار استاذ حيدر. قال مني سافر تقضيها وين؟ قلت له ويا الصورة سولف للصبح. قال بالله قل لي ما خفت من هددوك؟ قلت له اللي يعشق السيف يتونس على الذبح. قال ليش فلان عافى الغيره راح؟ قلت له سوء العاقبة تحب الوقح. قال ليش فلان عافى الغيره راح؟ قلت له سوء العاقبة تحب الوقح. قال آخر كلمة واحكي للصدق. قلت له والعباس أموت بيعشق.